التقرير اللي تابعناه متعلق بالفقرة الثانية اللي هنتكلم فيها على تأسيس أو لجنة تأسيس الدستور الجديد والحوارات الوطنية والمؤتمرات اللي بتعقد حاليا من أجل هذا الهدف. لكن الفقرة الأولى اللي هنتكلم فيها هي القيم المشتركة بين أبناء المصريين. مش هقول تقديمة طويلة وخلي الضيوف هم اللي يتكلموا عن ما يحدث الآن في الشارع المصري من فتنة ربما أو إرهاصات لفتنة طائفية. برحب بالدكتور هاني حنا الأستاذ بمعهد الدراسات القبطية وهو واعظ الثورة ورئيس لجنة المواطنة. مساء الخير يا فندم وأهلا بحضرتك. برحب أيضا بالدكتور مظهر شاهين إمام وخطيب مسجد عمر مكرم وخطيب الثورة. يعني معانا واعظ الثورة وخطيب الثورة. أمال ماذا حدث بعد الثورة؟ أنا ده سؤال موجه إليكما. الذي حدث بعد الثورة هو عينه ما كان يحدث قبل الثورة، أن هناك من يعبث بأمن مصر من خلال إثارة أحداث طائفية. يعني مشكلة أساسية من المشاكل. احنا اتكلمنا قبل كده عن ما هو المسبب من ما يختص بالتعليم، ما يختص ببعض وسائل الإعلام، ما يختص بما يعرف بالخطاب الديني. طبعا الكلام ده عند الطرفين، إنما الأهم من كده الجهاز القمعي الذي كان يصطنع ويبذر بذور المشاكل حتى يستثمرها عندما يرغب في استخدامها لصالح بقاء النظام. ازاي؟ النهارده لما بنشوف مثال هو الكنيسة، بناء الكنيسة، بالرغم من ان في قواعد خرافية كانت موضوعة من زمان، ما يعرف بالخط الهميوني وما يعرف بمبادئ او يعني العزبي وزير الداخلية، انما نسينا ان كل هذا من المفترض ان يكون قد سقط، كما قال احد السادة المستشارين من قبل ان هذا قد سقط بسقوط الاحتلال العثماني لمصر، وبالتالي ما بقناش بنخضع للخط الهميوني اللي طالع من الحاكم العثماني. هنتجاوز كل هذا تاريخيا ونوصل للوقت الحالي، نجد ان عشان تتعمل كنيسة لازم يطلع قرار جمهوري، كلام مظبوط ورائع وزي الفل محدش يقول عنه حاجة، انما يعني ما بيحصلش غالبا ان مثل هذا القرار يصدر. فكان اللي بيحصل ان الجهاز الامني يتفق مع الناس في المنطقة اللي محتاجة كنيسة، يقول لهم يعني انتم اعملوا مبنى تحت اي مسمى، مبنى خدمات، مصنع، اي مسمى، اشتروا مكان جاهز ايا كان وساقوا جوه، ويعني شوية شوية الامور تمشي. وفعلا كان يعني غالبا في كل الطوائف المسيحية في مصر كان بيتم هذا الموضوع، وياما اماكن اتفتحت على انها مصنع او على انها يعني عيادة او عفوا مستشفى او دار حضانة او مركز خدمات وغيره يعني. وكان يستثمر هذا في الوقت الذي يناسبه لكي ما يصير بها حدث طائفي. يعني على سبيل المثال محتاج انه يقرص ودان الكنيسة المسيحية، يقوم مولع لها في منطقة من المناطق، يصير إشاعة ان المكان الفلاني هينقلب كنيسة، في حين ان هو الامن نفسه عارف ان ده مفتوح عشان يبقى كنيسة. بس هي لو انحصرت يا دكتور المشكلة في بناء الكنائس، لا انا بقول لحضرتك مثلا دي تبقى سهلة، ده يبقى لا دي مش سهل. يعني زي ما كنت مع واحد من حوالي كام ساعة وبيقول لي ان يعني 90% من المشاكل الطائفية في مصر، وطبعا ده شيء تقريبي لان مفيش تعداد او مفيش احصاء او استبيان لهذا الموضوع. ايوه. بيكون سببه موضوع الكنيسة، فتح الكنيسة او عدم فتح الكنيسة.
حصلت مشكلة من المشاكل وعايزين يشغلوا الرأي العام عنها، يقوم يفرقع يثير الامر. انا اسمح لي يا دكتور مظهر ينضم معنا الى الحديث. نظام قمعي، إثارة فتن أو استثمار موضوع الفتنة الطائفية بين حين وآخر، ربما لإلهاء المجتمع عن قضايا أخرى تسير أو قرارات أخرى تتخذ. طيب ده كل الكلام ده كان معروف، وبالرغم من هذا اتحد الجميع ولم ينصت لوسائل الإعلام زي ما الدكتور بيقول، أو للأهداف اللي كانت بتقوم بيها بعض الأجهزة زي جهاز أمن الدولة على سبيل المثال، وعملوا الثورة ونجحت الثورة على الأقل لحد دلوقتي، يعني هي ثورة ناجحة. ما الذي حدث بعد الثورة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللي حصل إن فيه بعض الأفراد اللي بتحاول باستمرار إما إنها تحدث وقيعة بين مسلم ومسيحي من أجل إجهاض الثورة، وفي بعض الأفراد من المسيحيين اللي ربما من وجهة نظره شايف الفرصة قد تكون سانحة لتحقيق بعض المكاسب دلوقتي، وفي بعض الأفراد من المسلمين اللي شايف برضه بالنسبة له إنه لازم يتصدى لهذه الطلبات بكل ما أوتي من قوة، لأن البلد مش سايبة ومش فوضى. الثلاثة من وجهة نظري أنا غلط. الثلاثة غلط بمعنى إيه؟ لو احنا النهاردة ما فيش دولة، احنا في دولة وما فيش دولة. في دولة إن أنا عندي قوات مسلحة وعندي حكومة انتقالية، ومفيش دولة على اعتبار ان مفيش رئيس جمهورية موجود، مفيش برلمان، مفيش مجلس شعب. القانون اللي بيصدر بمرسوم قانون، لكن مش قانون صادر عن إرادة شعبية من خلال تمريره على مجلس الشعب ومجلس الشورى. أيوة. فالنهاردة في غياب للمؤسسات، وبالتالي أنا هذا التوقيت مش مستاهل أو مش هو التوقيت المناسب لتحقيق بعض المطالب اللي شايفها إخواتنا المسيحيين هي بالنسبة لهم مطالب مشروعة، لكن هذا التوقيت مش توقيتها. بمعنى أنا عندي مثلا كنيسة ممكن تكون مقفولة أو مبني مصنع قبل الثورة، وهم كانوا بانينوا مصنع بالاتفاق مع جهات الأمن إن أنا في الوقت المناسب أفتحوا لكم كنيسة. طب هل هذا هو التوقيت المناسب؟ يعني هل هذا إذا كنت أنا شايف النار مشتعلة بين مسلم ومسيحي، وإذا كنت شايف إن في بعض الأصوات اللي ممكن تكون هي بتنتظر مثل هذه التصرفات علشان تولع في الدنيا وتقول الحقوا يا مسلمين النصارى أو المسيحيين بيفتحوا كنيسة وده مش هنسيبهم يفتحوا الكنيسة. فإذا لم يكن هذا هو التوقيت المناسب، وإذا كان افتتاح الكنيسة في هذا التوقيت هيؤدي إلى اشتعال النار، طب ما نأجل الافتتاح شهر 2 3 لحد ما يكون في رئيس جمهورية منتخب وفي برلمان وفي حكومة على الأقل. لو حصل شغب أو حصل أي فتنة اقدر انا يبقى عندي وسائل الردع القوانين زي قانون او عدل القانون. أيوه. ايه المانع اعمل حصر بكل الكنائس التي بنيت تحت مسميات مختلفة، سواء بنيت تحت مسمى مصنع او بنيت تحت مسمى عيادة طبية او مركز طبي، اعمل حصر بيها واحطها قدام النظام القادم، اقول لهم لو سمحتم من فضلكم انا عاوز افتح هذه الكنائس، وتفتح في النور وفي العلن. نحن لسنا ضد فتح الكنائس، لكن ضد ان تفتح في توقيت لا يحتمل هذا التصرف. في توقيت هناك أصوات بتحاول دائما أن تستغل بعض الأحداث أو بعض التصرفات من المسيحيين علشان يولعوا في البلد، كما أن هناك أيضا بعض الاستغلال لبعض الأصوات من المسلمين في حالة معينة عشان تولع من تقصد وراء هذه الإثارة؟ يعني اتقال فلول النظام السابق، اتقال فلول جهاز أمن الدولة، من تقصد؟ أعداء مصر الآن كثر ومعروفون جدا. يعني أنا مش هستبعد أبدا الموساد الإسرائيلي، مش هستبعد أبدا CIA، مش هستبعد أبدا كل دولة أو أي نظام دولي من مصلحته إضعاف هذه البلد. مش هستبعد أبدا إخوان اللي هم الفلول النظام السابق في الحزب الوطني وكذا. مش هستبعد أبدا رجال الناس اللي محبوسة في السجون النهاردة، يعني اللي في السجن النهاردة المخرج الوحيد له من هذه القضايا إن البلد تولع وتفتح السجون ويحصل فوضى فيطلعوا يهربوا بره مصر وياخدوا معهم الفلوس أو ما إلى ذلك. هذا هو المخرج الوحيد لهم. فبالتالي أنا أقفل الأبواب كمسلم أو كمسيحي. يعني أنا كمسلم مثلا، خلينا بلاش عشان إخواننا ما يفكروش إن أنا جاي النهاردة أحجم المسيحيين أبدا. أنا عندي من ضمن القضايا اللي بتعمل إثارة في المجتمع إشهار بعض الفتيات إسلامهن من المسيحيات. طب أنا النهاردة شايف البلد مش مستحملة، ما أنا أقول لهم أناشدهم أطالبهم أو أصدر قانون أو أي أمر حتى رئاسي من القوات المسلحة بعدم
إشهار أي مسيحية أو إعلان إشهارها إسلامها لمدة سنة. أنا إن كان ديت مشكلة هتفرقع في الدنيا وهتعمل كذا، فقه الأولويات بيقول لي أنا هكسب أي نعم من وجهة نظر المسلمين، هكسب صوت أو هكسب واحد دخل الإسلام، لكن هخسر أو قد أخسر في المقابل 500 يموتوا أو 1000 يموتوا أو بلد تولع أو بلد تتدمر وتقع. طب إذا كان هذا الباب أشوف الأولويات إيه بالنسبة لي؟ هل مكسبها هو الأكسب للدولة وللإسلام والمسلمين في حتى لو خسرت 500 أو 1000 أو أكتر من كده من خلال فتنة تحصل، ولا أقفل هذا الباب دلوقتي وأجل إسلام 1 2 3 4 10 لمدة سنة لحد ما البلد تقف، ووفر في المقابل 500 أو 1000 يموتوا. أيوة. مش مظهر اللي بيقول. أنا بقول ليه إحنا كأزهر، ليه كعلماء ما ندرس هذا الموضوع ويصدر قانون؟ يا مسلمين يا مسيحيين مش عاوزين حد يعلن إسلامه دلوقتي، ويا مسيحيين مش عاوزين حد يفتح كنيسة دلوقتي. يبقى أنا بس لازم حضرتك يا دكتور النهارده بتواجه تيارات إسلامية يعني بشكل كبير جدا جدا في الشارع المصري وفي المجتمع المصري. من سيوافقك على هذا المقترح؟ أعتقد يعني أنا أعتقد أن العاقلين العقلاء كتير جدا. أنا مش عايز أحكم على مصر أو على التيارات الإسلامية اللي موجودة في مصر من خلال صوت أو اتنين. يعني أكتر تيار اتهم اليومين دول بأنه بيثير القلاقل وكذا وكذا السلفيين، والسلفيين منهم على سبيل المثال الدكتور محمد عبد المقصود يمكن بيساعد الدكتور هاني في حل كثير من المشكلات. هذا رجل عاقل. هناك مجمع البحوث الإسلامية في مصر وهو يمثل الأزهر الشريف وفيه علماء. يجلس الأزهر يعمل مؤتمر ويجلس فيه ممثلين عن السلفيين عن الإخوان عن التيارات كلها، ويتخذوا قرار هل النهاردة من المصلحة ان احنا اغلاق هذا الباب لمدة سنة، واللي عاوز يعلن اسلامه يعلن اسلامه بينه وبين الله سرا لمدة سنة لحد ما البلد تقف على رجليها، وخصوصا اذا كان هذا الباب يأتي منه الفتن. وفي نفس الوقت يا مسيحيين انتوا عندكم مشاكل بقى لها 40-50 سنة. طيب ما نوقف النهاردة. انا عندي كنيسة مبنية في صورة مصنع، طب ما فيش مانع اجل افتتاحها لمدة سنة اذا كان برضو هذا باب بيأتي منه. يبقى انا لازم احدد ابواب المشاكل اولا عشان احل مشكلة. لازم اعرف المشكلة جاية لي منين. جاية من الباب الفلاني والفلاني والفلاني. بيفتن بهذه الابواب او بيدخل من خلال هذه الابواب ناس ممكن يكون داخل يدافع عن الاسلام من وجهة نظره، بيدافع عن الاسلام ومن وجهة نظره انا لو مت في سبيل هذه القضية هكون شهيد عند الله عز وجل. وفي المقابل ايضا الاخوة المسيحيين بيدافعوا عن الكنائس على اعتبار ان ديت بيوت عبادة ومقدسات، وهو عنده استعداد ان هو يموت في سبيل افتتاح هذه الكنيسة. اذا كانت هذه هي الابواب مع ابواب اخرى مثلا، طيب ما نغلق هذه الابواب لمدة، يعني لمصلحة من ان تبقى هذه الابواب مفتوحة. احنا عندنا حوادث كثيرة في الاسلام. نعم. يعني هناك صحابة اسلموا سرا وقعدوا سنين، والرسول قال صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. انا مش عاوز اكون المفتي لمصر، انا بطرح فكرة، وعلمائنا موجودين في مصر كتير جدا، والازهر موجود، وفي السلفيين وفي الاخوان موجودين. بطرح فكرة يقعدوا مع بعض وانا اقلهم وتلميذهم واقعد تحت حذائهم واتعلم هل النهاردة احنا في حاجة الى اغلاق مثل هذه الابواب عبر فتاوى. هذه الفتاوى تبقى فتاوى اسلامية معتمدة شرعا تغلق الباب وفي نفس الوقت تحقق المصلحة العليا للوطن، ولا مش محتاج؟ دي فكرة مطروحة يعني. طيب دكتور هاني، اولا عايز اسمع تعليقك او تعقيبك على ما قاله الدكتور مظهر، وبعدين السؤال الثاني هو هل الحل او حل مصادر الازمة او مصادر المشكلة او الابواب زي ما هو قال بتكمن فقط في ايدي رجال الدين، ولا من الافضل سن قوانين لتنظيم الحياة بين المسلمين والمسيحيين بشكل واضح وصريح في المجتمع المصري؟ اسمحي لي اولا انا لسه جاي من افتتاح المقر الرئيسي الجديد لجماعة الاخوان المسلمين، وانا بهنيهم بهذه المناسبة. يعني قابلني هناك واحد من الشيوخ الافاضل، وتقريبا نفس الكلام بتاع الشيخ مظهر فيما يختص بالبنات واللي بيتنصر واللي بيأسلم والحدوتة المملة دي، يعني اللي خنقت البلد، ويعني سبب من الأسباب اللي بتستخدم لعمل أحداث. وكانت الفكرة برضو انه ممكن يبقى في خيارين، ان يتعمل لجنة، هذه اللجنة تتابع هذه الحالات، و
تتوقف هذه الحالات لمدة معينة من الزمن، وبعد كده هو حر يعني. فده فكرني بما كان يعرف من قبل بالنصح والإرشاد اللي كان موجود وكان يمارس وما كانش فيه مشاكل. كان اللي عايز يعمل تغيير في الديانة عنده بيجيبوا القسيس بتاعه أو الشيخ بتاعه، يتناقش معاه، يتكلم معاه، وإذا هو مصر وعن عقيدة يتفضل مشكورا يعني. ما هي يا دكتور، هي بتبقى المشكلة في الشخص نفسه ولا من حوله؟ ما هو المشكلة ان بعد كده تم الغاء هذا الموضوع النصح والارشاد، وتم الغائه برضه بمعرفة جهاز امن الدولة، حتى يصير هذا الموضوع سبب ثاني لإثارة المشاكل. ولا قطر السعيد نقوم ملعبسين في مشكلة من المشاكل نطلعها نشغل الناس، ولا غير العبارة او اي البلاوي الكتيرة اللي كانت بتدق في دماغ المصريين في العهد الجميل اللي فات، بيقوموا مطلعين ياما في الجباب بيحاول زي ما بيقولوا يعني. المهم ليه لا يعني خلاص هو الايمان هو ايمان قلبي وعقلي، واذا كان ايمان صحيح يعني خلاص يؤمن جواه، وبعدين على حد علمي في مراحل كتيرة كان بيبقى الإيمان يعني جواك وتعلن عنه في الوقت المناسب. وده في كل الديانات انك تستطيع ان تؤمن وتحتفظ بإيمانك داخلك حفاظا على امنك الشخصي. الأهم من كده اني أناشد المصريين أن يحكموا العقل. يعني الأخت اللي تم بسببها مشكلة إمبابة ديت، إذا الناس فكرت أنهم بيتكلموا عن شخصية يقال أنها متزوجة ل2 في مخالفة قانونية، يقال أنها لا ده هي مش متجوزة، ده هي ماشية معاه، يعني في تصرفات يعني ما اعرفش اتكلم عنها. طب انت بتطالع واخداك الحمية حتى تدافع عن مثل هذه؟ يعني هو انت لا تدافع عن هو كان في حاجات مربكة كده شوية او غير مفهومة بعض الشيء. فالعقل بس عند الناس لما يعني يفكروا صح يلاقوا ان هم طالعين يعني بيدافعوا عن ايه او بيتكلموا عن ايه او بيثيروا مشكلة خاصة بايه. في الحقيقة يعني انا شايف كمان ان اهمية تفعيل القانون. يعني انا مش عارف، انا قاعد مع حضرتك دلوقتي انا مش عارف الشخص اللي عنده فيديو موجود على الانترنت وكان محرض رئيسي لاحداث امبابة، اسمه معروف، الفيديو بتاعه معروف، وانا معرفش هل تم القبض عليه ولا لسه، هل اتفعل القانون ولا لسه. انا مش مستني قانون جديد يطلع، احنا يعني بالفعل عندنا قوانين يعني تعبانه وعلى رأسهم قانون الطوارئ. ليه ما اتفعلش ولا هو اتفعل والشخص ده وغيره من الاشخاص تم القبض عليهم ويتم محاسباتهم الان؟ الناس بتوع كنيسة صول المحرضين، مش الشباب الصغير اللي اتلعب بيهم وراحوا كسروا، لا المحرضين، الناس اللي حرضوا اتجمعوا ولا لسه؟ وبعد كده نبقى نشوف يعني بعد ما نحل هذه الاسباب نومة القانون المميز اللي يروح يقبض على الولد اللي عمل معرفش ايه او في شبهة ان عمل كذا ويحاكمه وياخد حكم في يعني اسبوعين زي الولد بتاع الزاوية ويستحق فيبقى حكم او لا يستحق بالنسبة ده شغل القانون. الولد بتاع الزاوية اللي كان هيتسبب في مشكلة مش هنتكلم عنها، في اسبوعين خد حكم. طب والتاني بتاع صول اللي عدينا النهارده 3 شهور يا دكتور، 3 شهور، مين هو وفين المحاكمة بتاعته؟ بعيد تاني. الشخص الذي قام بالتحريض، وفي فيديوهات شغالة، ده في فيديوهات يا اخوانا موجودة. ايتها السلطة التي تدير البلاد، ايتها السلطة الحاكمة، هناك دلائل عديدة، الكلام ده مش كلامي، ده كلام الشارع. الناس يعني بتتهم السلطة بتواطؤ، ونحن
يعني نسمو بسلطتنا انها تكون متواطئه او تمييزيه او ما شابه، انما في وقائع. يبقى اذا على السلطه انها تشتغل وتعلن بكثافه اعلاميه شديده ان المحافظ على الشغلانه الفلانيه دي، على الحدث الطائفي الفلاني ده، اتحاكم وادي عقاب رادع وفقا للقانون. مرة جاي تتكرر تاني كل المحافظين يعني خلاص يكفون عن التحريض. نعم، انتهت. بالإضافة طبعا لحتة البنى، اما اتكلمنا مع الناس يا دكتور نظر على حكاية البنى ديت، قال لك طيب ما هي مش مسألة مصنع ولا مستشفى ولا بتاع. طب ما هي مطانية مجاجة والعدوى، فضل محافظ يعني مشي دلوقتي سنة وشوية مصمم وراسه ألف سيف ان لازم الراجل الاسقف يتهد المبنى بتاعه، ينام في الشارع مش مشكلة، الناس تصلي في خيمة كلها مية مش مشكلة. الاعلام المصري خاص او حكومي تناول هذه القضية بصورة غير عادية بكثافة، وفضل كلام المحافظ ماشي من غير ما نلاقي حد يحاسبه حتى بعد الثورة. وانا رجل ثورة، انما انا مش بحكم. الثورة ما بتحكمش يا جماعة، محدش يحاسب الثورة بثلاث تعريفة. الثورة لا تحكم ولم تحكم حتى الآن. رجال الثورة ما بيحكموش، فمحدش يحاسب الثورة. لما الثورة تبقى تحكم ابقوا حاسبوها. جدوى جلسات الحوار بين الطرفين، هل هي فعلا الموضوع ده مجدي ولا لا؟ هتعرف على الإجابة من حضرتك، ولكن بعد استعراض لأهم وآخر الأنباء مع أحمد أنور. اتفضل.